السلام عليكم البنات. Bon، هذه la mèche اللي درنا لها décoloration المرة اللي فاتت بشيك، تشفاو عليها، راني درتها في الفيديو اللي قبل هذا. Bon، اليوم راح نديرو les patines، نوريكم les patines اللي يجو فوق la décoloration mais توصل لكم لهاد الاصفر. اصفر هذا شوية فاتح، كاين اصفر غامق عليه. Bon، المهم هذا لازم تعرفوا بلي هذا سحب صافي، سحب صافي. لكن واش من patine نديروها؟ كاين بزاف اللي جاوبوني في les commentaires. انا سقسيت البارح واش من patine ولا واش من rinçage اللي نديروه بعد هذا السحب. يعني كاين بزاف اللي قالوا لي بال cendré، وكاين بزاف اللي قالوا لي ب les irisés. Donc اليوم في هذا الفيديو غادي ندير جزء هي la même، شوفوا la même، غادي ندير جزء فيه cendré وجزء فيه l'irisé، وشوفوا واش من جزء هو اللي يجي على هذا الدرجة من السحب. نخلط ونرجع لكم. Voilà، شوفوا واش راح ندير. النص راح ندير له ال 1101 cendré، والنص راح ندير له ال 1102، ونوريكم النتيجة. Voilà البنات، هذا ال 1102 وهذا ال 1101. غادي ندير لهم l'oxydant، قيس الصبغه قيس l'oxydant، نخلط ونرجع لكم. Voilà، راني خلطتهم، منا درت l'irisé ومنا درت ال cendré. غادي نشوفوا النتيجة تاع l'irisé وتاع ال cendré. نخلوه واحد الدقائق ونرجعوا. Voilà البنات، هاي النتيجه. شوفوا l'irisé واش من couleur مدها لي، اللي هو 1102. شوفوا النتيجه، شوفوا البيج اللي مده لي. شفتوا فوق هذيك الدرجه؟ ها هو ال beige ي neutraliser كاع الاصفر ويعطيك واحد البيج شباب، ها روعه. شوفوا la brillance اللي راهي في الشعرة، شفتوه؟ دروك نوريكم تاع ال 1101 النتيجة تاعها. Voilà، هاي النتيجة تاع ال 1101. شوفوا البنات، هو صح راهي رايح لل gris، بصح فيه خضوريه زيتي، راح للزيتي، parce que ما كانش داك ال jaune اللي كان صافي، ماشي داك ال jaune banane، فهمتوني؟ Jaune banane يروح للخضوريه. شوفوا شوفوا la couleur اللي مدها، هو تقريبا تشبه للبلاتين بصح رايح للزيتي، parce que القاعدة تكون صفرة وتحطي لها ال cendré، automatiquement تروح للاخضر للزيتي، الاخضر الزيتوني، لهذا البلاتين اللي رايح للزيتي. Voilà، هذه هي. Donc الاصفر banane نديرو له l'irisé باش يعطينا البيج. شوفوا يجي شباب، شوفوا البيج كي شباب، شفتوا la couleur كي تجي شابه؟ هذه la couleur نديروها ب l'irisé فوق هذيك القاعدة اللي درت فوقها، واللي هي قاعدة 9.5، ماشي 9 وماشي 10، 9.5. Voilà البنات.